الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم إن شاء الله سنتحدث عن طريقتين: طريقة الاهتمام بالبشرة من الداخل وذلك من خلال أغذية معينة، وسيكون سردا سريعا. وأما الآخر وهو عبارة عن الماسك الذي تحدثنا عنه منذ البداية، ألا وهو الماسك الخارجي. أولا يجب على الإنسان أن يهتم بالأغذية التي تساعد على شد البشرة، وذلك بالنسبة للرجال والنساء على حد سواء. وهذه الأغذية هي تلك الأغذية التي تحتوي على مسرعات إنتاج الكولاجين، مثل التي تحتوي على فيتامين سي، وأيضا التي تحتوي على فيتامين إي، وهناك أيضا ما يسمى بالكيوتين، وهو عبارة عن إنزيم يتواجد كثيرا في الخضروات الورقية. ولكن سنركز اهتمامنا على الماسكات الخارجية التي تستخدم لشد البشرة. أولا سنتحدث عن الماسك الذي غالبا ما يخص النساء، ولكن يمكن للرجال أن تستخدمه. هذا الماسك يتكون من كما تشاهدون من 3 مكونات رئيسية. أولا هو في هذه الحالة يعني تقريبا هو الرئيسي في هذه الموضوع، وهو عبارة عن عصير من مادتين تحتوي على مادة الكولاجين بشكل فعال جدا. وفي البداية هو عبارة عن القرع، والثاني عبارة عن الجزر. يتم عصرهم واستخلاص العصير منهم كما تشاهدون، هو الذي سيتم إضافته إن شاء الله اليوم معنا في هذه الوصفة. المكون الثاني وهو عبارة عن النشا. المكون الثالث وهو عبارة عن الخميرة. سيتم خلط هذه المكونات الثلاثة بمقادير محددة بإذن الله تعالى. في البداية نستخدم 1.5 ملعقة من النشا، 1/2 ملعقة من الخميرة. الآن سنضيف كمية من هذا العصير بحيث يصبح خليط يمكن التعامل معه بسهولة. كما نشاهد كريم واضح جدا انه شكله ممتاز جدا، بيستطيع اي شخص انه يستعمله على جسمه بسهولة بدون اي مشاكل. وبتبدأ الان الخميرة تعمل شغلها، لانه بتعمل على عملية تغذية البشرة بشكل جيد جدا من خلال تعزيز مادة الكولاجين من جديد المسؤولة عن بناء الجلد في الجسم بشكل جيد. أرجو من الجميع أن يجرب هذه الوصفة، لأنها ستعتبر وصفة بإذن الله تعالى لو استمريت عليها غالبا لمدة 20 يوم إن شاء الله ستلاحظ الفرق، وستلاحظين الفرق بشكل كبير جدا. الآن هذا الماسك الأول بالنسبة للرجال والنساء، ولكن سأخص الآن الرجال بالحديث. هناك ماسك يمكن للرجل أن يستخدمه، وذلك خصوصا بعد القيام بعملية الحلاقة، لأن الحلاقة واستخدام الماكنة وخصوصا استخدامها بشكل يومي سيؤثر على البشرة مما يجعلها ترق، وعندما ترق البشرة تصبح عرضة أيضا للإصابة بالأمراض وأيضا للإصابة بالترهلات. يمكن أن يستخدم هذا الماسك الذي سنتحدث عنه الآن، وهو عبارة عن الجليسرين، مادة الجليسرين، يضاف إليها عصرة ليمون. كما نشاهد مادة الجليسرين الآن يضاف إليها عصرة ليمون، ثم يضاف إليها كمية من النشا ويتم تحريكها. نحصل كما نشاهد على خليط. هذا الخليط يمكن للرجل أن يستطيع أن يدهن الرجل بعد قيامه بالحلاقة، ذلك يعمل على تعزيز هذه البشرة ويقلل من الترهلات فيها بشكل واضح جدا، وأيضا والأهم من ذلك يعقم البشرة بعد استخدام الحلاقة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.